الله صباح خير. هذه الصراصير الآن في المدرسة بشكل عجيب، تجمع غير طبيعي، مش معقولة. يا الله صباح خير. هذا أول يوم دوام عن قرب. هذه أصلحنا وأصلح الملك لله. كذلك الجدار شيء لا يعقل. من وين جايين ذولي؟ هذا الصراصير من فين جاية؟ شوف الجدران مش معقولة. مش معقولة. الجدران كلها مغطاة بالصراصير. ليش العلم ما ندري. ها شوفوا دخنة الشاول اللي انتم تقولون يدفع البلاء يفوج المترهوج. آمنا بالله يدفع البلاء. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. خو علي في الغمارة ونتخ عيوني. يوه اني داخل عليك. شوف يجعل مامور بخير دفع البلاء. شوف سحابة من الجراد. سحابة.